جات والله، بس هي بتجيب حاجه من الجرين بتاع الموبايل، تجيب سكرينه للموبايل. انا بعيد اكيد عنك. عشان بيصوروا معانا، والله ده الهدف من الصورة. انا عايز ممكن هنا بقى الناس بقى يا مدام اسعاد. ممكن نقف طب ناخد صورة الأول؟ سوري بس أنا اللي ممكن بص هنا بقى معانا هنا؟ ده أنا اللي بشتغل لك معانا هنا؟ اسوري اسف استنى برافو. Thank you.